قبل ما غنبداو. اييه، برافو. alors اللون ديال le châtain clair doré. Alors واحد اللون تيحمق، تيتلف، ساهل، كاع العيالات تيتسطاو عليه. Alors انتم العيالات قيدوا الوصفه. سمعوا، اولا غنعطيو le châtain chocolat من la racine، من الجدر. من الجدر. وغادي وتيديغرادا من ال châtain، châtain clair، châtain clair doré، châtain clair doré doré، châtain clair doré platine، châtain clair doré roux، châtain clair doré cuivre. كاين بزاف ديال les couleurs ديال le doré. Alors تصوروا زغبه وحده، ماشي من الزغب، راه ما كاينش في السوق، ما يمكنش يكون chimique. زغبه وحده فيها من التحت غادي ويديغرادا من le châtain foncé حتى ال plus clair، في نفس تيبقى نفس اللون ديال شعركم. لا شعل الضوء شعركم تيشعل، ولكن الا خرجتوا للشمس تيبدا يحمق، كله تيضوي تيشعل ب les différents tons du doré. اش غيخصنا؟ كنا تنعرفوا بابونج. البابونج هو رقم واحد. la camomille، ممكن ناخذ البابونج. البابونج، قشور الرمان. قشور ديال الرمان. الرميمينه اللي هي النواره ديال الرمان. غير دقه دقه دكتور جمال، راهما تيعيبوا علينا، تيقول كنزربوا بزاف في الوصفات. بصح قالوا لي البارح 11 واحد تيجيب لي، انا راني ثقلت قبل. واخا، انا غندربك معايا بشوية بشويه. يلا زيد البابونج، القشور ديال الرمان، قشورة البيض. لا، الرمان، قشور الرمان، النواره ديال الرمان تتسمى الرميمينه. اييه، والرميمينه. قشور البيض راه قلنا قبل اللي خاص اللي محتاج بال calcium pur ياخذ قشور ديال البيض، يديرو في جبانيه، يعصر جوج حامضات عليه، يخليه 2 ولا 3 السوايع. الحامض غيشرب الكالسيوم كله، يصفي داك الحامض، يزيد عليه ثلاثة أربعة د الليمونات، يزيد يترونس د الماء، 2 يترو د الماء، السكر، ها هو دار مونادا. يعطي المونادا للدراري الصغار، راه تيعطيهم ال calcium pur qui est assimilable à 100%. رجعوا للوصفه. نرجعوا لل châtain ديالنا ونرجعوا للبابونج. بابونج. Alors بابونج زائد قشور الرمان زائد الرميمينه. الرميمينه. زائد اتاي، thé noir ولا vert، ça revient au même. حبوب ديال اتاي. مركز اتاي، مركز. مركز اتاي. مركز الشاي. انا غنقول لكم كيفاش ديروا. Alors زائد الحامض زائد خل التفاح. خل التفاح. لا لقيتو الميموزا، النواره ديال الميموزا راه تتعطي واحد اللون واعر خطير فن. زائد معلقه صغيرة ديال الحنه. معلقه صغيرة الحنه. الحنه. زائد خمسة ستة د الحبات ديال العفصة. خمسة ستة الحبات ديال العفصة. العفصة والحنة راه تعطي اللون كحل sur le champ. باش نكونوا فاهمين. وهذا ما تيتعارضش مع لا، باش نعطيو le châtain un peu chocolat يكون نازل لتحت، حيت نعطيو les différents tons du doré ونعطيو لون زوين ديال ال châtain. Alors هادشي مثال بسيط. غتاخذوا البابونج والقشور ديال الرمان والرميمينه واتاي حبوب، غطحنوا كل شيء. دي شي مثال بسيط، خدينا 50 غرام، 50 غرام، 50 غرام، 50 غرام. من كل حاجه. طحنا كل شيء، غربلناه، دي شي اللي بقى لنا la chute نلوحوها في كاسرونه. ما نضيعوهاش. ما غتضيعش، نزيدوا عليها الماء، نطبخوها حتى ترجع مركز. مثال بسيط، درنا جوج كيسان ديال الماء، تيبقى لنا ربع كاس، نصفيوه، ناخذوا داك الماء نحطوه بوحدو، نزيدو ناخذوا عصير ديال الحامضه. واحد المعلقة ونص ديال خل التفاح. ديك المعلقة الصغيرة ديال الحنه، هذيك المعلقة الكبيرة اللي غتجينا ديال العفصه بودر، منين غربلناها نديروا les poudres بوحدهم، والمركز كله ديال les chutes اللي ركزناه بالماء، نخلطوا داك المركز على دوك les poudres، نحرحروا كل شيء ترجع sous forme de crème. نجيو نشقوا به شعرنا ونجمعوا، نخليوه 3 4 السوايع، نعاود العملية 3 4 الخطرات في السيمانه. في سيمانتكم خديتو لون خطير. نفس الوصفه. نسيت عصير خيزو. Obligatoire. Obligatoire. عصير خيزو، بمعنى نكونوا سلقناه ولا؟ لا، ما كاينش سلق. شدي جوج خيزوات، حكيهم، عصريهم، خذي le jus. زيدي عليهم، تعطي لون زوين. Alors هذا من الجهه. نفس الوصفة منين تمشيو للبحر، لا بغيتو تخرجوا doré في نهار واحد، وال dorage اللي واعر. ال bronzage زعما. ال bronzage من ذهب في نهاركم. الله، من دابا. استعملوا نفس الوصفه. شنو نديرو؟ الا كان الشعر جاف، زيدوا واحد المعلقة صغيرة زيت البلديه. الا كنتو غتمشيو للبحر زيدوا نص كاس ولا كاس لاروب الزيت البلدية وخلطوا كل شيء ودهنوا ذاتكم. اولا تتقتلوا كل شيء اللي كاين في الذات، ميكو، شامبينيون، حبوب وداك الشيء كامل. زيد عليها تتاخذوا لون ذهبي واعر زوين فن. ها طريقه سهلة باش غنبداو. انا قيتها باش نبداو. راه تتعطي لون ممتاز للشعر. للشعر خاصو غير يكون à répétition هذاك. bien sûr تقدروا ديروا خدمة اخرى. شنو هي؟ تاخذوا هادشي كله اللي قلت وتزيدوا عليه الزيت وتطبخوا شوية. هذاك تطبخوا وتصفيو وتستعملوا غير الزيت. بغيتوا ديروا خدمة غير بالزيت بوحدو. بغيتوا ديروا خدمة وعرمل هادشي كامل الفن. ولا درتوها وصبرتوا عليها شوية راه اللي عنده الشيب تطلع الزغبه ملونة اصلا. يعني احنا ضربنا دابا عصفورين بحجر، يعني عطينا لون زوين وحيدنا الشيب. هذه وصفه كنت نديرها قبل. واخ alors العيالات يحماقوا عليها. علاش؟ عندهم خاصهم كل 20 يوم ولا كل 25 يوم يصبغوا. alors ما بقاوش يصبغوا، غتنوض الزغبه مصبوغه اصلا. خليك معنا، حنا غادي نمشيو الوقت اللي كل المستمعات ياخذوا ورقة وستيلو، هادشي كيهم كاع العيالات. غادي يقيدوا معنا الوصفة بعد فاصل اشاري قصير ثم راجعين.